يعني ايه ضغط مرتفع او ضغط عالي؟ ازاي اقدر اقيسه بطريقه صحيحه؟ وايه هي اعراض ارتفاع ضغط الدم وانواعه؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده. السلام عليكم. يعني ايه ضغط مرتفع؟ يعني الضغط فوق ال 140 على 90. في عندي الضغط الانقباضي اللي هو فوق في البسط، والضغط الانبساطي اللي هو تحت في المقام. الضغط لو زاد عن 140 على 90 يبقى كده في ارتفاع في ضغط الدم. طيب ايه هي اعراض ارتفاع ضغط الدم؟ للأسف ضغط الدم بيسمى القاتل الصامت، لأنه ساعات كتير بيجي من غير أعراض أو بيحصل عند الإنسان بدون أي أعراض، وبيكون أول أعراضه هي حدوث مضاعفات. زي مثلا مريض يجي لنا في الطوارئ في المستشفى بنزيف في المخ، ونكتشف ان ضغطه عالي جدا، وان ارتفاع الضغط العالي دوت هو السبب في النزيف. فبيكون المضاعفات اللي حصلت دي اللي هي النزيف في المخ اللي حصل ده هو بدايه ظهور اعراض ارتفاع ضغط الدم، ومن هنا بنبدا نكتشف ان هو عنده ارتفاع في ضغط الدم، لكن للاسف بيكون بعد المضاعفات ما حصلت. طيب ازاي اقدر اقيس الضغط بطريقه صحيحه؟ في بعض الشروط البسيطه اللي لازم تتحقق عشان نقيس الضغط بطريقه صحيحه. اول حاجه الانسان او المريض يكون قاعد مش واقف، ويكون دراعه يفضل الدراع اليمين عن الشمال، ويكون الدراع مسنود على ترابيزه او على مكتب، والنص ساعه اللي قبل قياس الضغط ما يكونش مدخن او عامل مجهود جامد فيها. لو الضغط زاد عن 140 على 90 يبقى كده نبدا نعرف ان في ارتفاع في ضغط الدم. طبعا الضغط المثالي الضغط يكون 120 على 80. الضغط المرتفع ليه 3 درجات. الدرجة الأولى اللي هو الضغط أكتر من 140 على 90، والدرجة الثانية الضغط أكتر من 160 على 100، والدرجة الثالثة الضغط أكتر من 180 على 110. ضغط الدم المرتفع بينقسم إلى قسمين رئيسيين: ضغط دم أولي وضغط دم ثانوي. ضغط الدم الأولي اللي هو بيجي بدون سبب، وده نسبته 90 ل 95% من المرضى. ده بيجي دايما فوق سن ال 45 او ال 50 سنه، ده ما بنبحثش فيه عن اسباب. انما الضغط الدم الثانوي بيكون في سبب اولي هو المتسبب في رفع الضغط، زي خلل في وظائف الغده الدرقيه، في خلل في الغده الفوق كلويه او الكظريه، او في بعض الامور الخلقيه زي ضيق في الشريان المغذي للكلى. وفي بعض انواع العلاج زي بعض انواع حبوب منع الحمل، مش كلها، بعض انواع المسكنات برضو مش كلها، وبعض انواع حبوب الرشح والزكام مش كلها. اتمنى تكونوا استفدتوا من المعلومه ديت، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.